أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب الثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتغر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. صدق الله العظيم.